هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة هابي جيرل. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائدة. نقول لكم صحة مولودكم، ان شاء الله كل عام يلقاكم بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش ديروا like و share و subscribe، ويلا نبداو، let's go. voilà، هادو هما تاع المولود اللي شريتهم كما راكم تشوفوا، الحنة، ال signal، voilà الشموع et tout. قولوا لي نتوما كيفاش جوزتوا المولود تاعكم، est-ce que شعلتوا شموع، est-ce que حضرتوا الاجواء. هنايا شعلت les jeux de lumière هادوما، طفيت الضو باش هكذا يبان لكم كيفاش درتو. هاوليك قولوا لي نتوما ثاني كيفاش عقبتوا المولد تاعكم. اللي حابة تعرف كيفاش حضرت يعني العشاء تاع المولد النبوي، كيفاش دات الطمينه et tout، راح تلقاو الفيديو في قناتي الطبخ، راح تلقاو الرابط في صندوق الوصف. حبيت نشارك معاكم الاجواء تاع المولد، كيفاش نجوزها وكيفاش نطيب، كيفاش دات الحنة، كيفاش دات الشموع، كيفاش دات ال signal، يعني كل خطوات. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو تاع الفائدة. هنايا زيت ال bol وال pinceau باش نحضر الحنة. voilà دوك تشوفوا كيفاش نخلطها وكيفاش ندير لليد. voilà كل خطوة نحب نبارطاجيها معكم. شريت هاد الحنة، تعرفوني باللي نبارطاجي كل حاجة اللي نشريها ولا كي نروح لاي بلاصة نحب نفوتها معكم ونبارطاجيها. الحنة شريت بنت الريف je crois. voilà خلطتها، درت لها الماء ودرت لها هذاك la poudre. هنايا شعلت شموع في الدار parce que كان مطر والريح، ما نقدرش كل ما نروح نشعل الشموع يطفيهم الريح، ما نقدرش ندير في الطاقة ولا في البالكون، درتهم في الدار هكذا. voilà l'essentiel باش نوريلكم الاجواء تاع المولود ونحب نبارطاجيها معكم. نتوما ثاني بارطاجيو معايا كيفاش عقبتوه، واش شريتو، كيفاش جوزتوه، est-ce que برا، est-ce que في الدار ولا ما على باليش. هنايا كنت ندير هدايا، شعلتو هذاك اللي يدير لي ما عرفتش كيفاه نسميه هدايا. l'essentiel رفدت يدي للسما باش تشوفوا كيفاش نشعلو. درت ثاني هذاك العنبر، voilà كيما يديروا في المولود، العنبر، الحرايق، ال signal، تما صوالح كامل. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائدة. درت فيديو ثاني كيفاش نطيب في القناة تاعي، اذا حبيتوا تشوفوا واش طيبت واش حضرت. هاوليك هذا العنبر، voilà العنبر كنت ندير هكذايا برك، ان شاء الله تشوفوه. ما كانش هذاك ما على باليش كيفاش نسموه. هنايا ثاني طفيت، voilà هنايا هزيت شموع في زوج ورفدتهم باش تشوفوا الظلمة وتشوفوا النور تاع الشموع. هنايا ثاني في الدار باش تشوفوا كيفاش درت. سماك في هذيك درت العنبر. voilà هذه هي الاجواء. هنايا هزيت ال bol كما يقولوا، وكنت حطيت التليفون هكذا باش نوري لكم كيفاش نحط الحنة. درتو وحدي يعني ساهل ماهل، درتو غير الماء ودرت هذيك la poudre تاع الحنة وحركت ودرتو في يدي. دوك تشوفوا طلختو برك، ما على باليش est-ce que جاي bien بصح جا هايل. voilà هذه هي الاجواء البسيطة فقط كي درت المولود، وحبيت نشارك معاكم. تلقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. bye à la prochaine vidéo.